السلام عليكم خوتي الجزائريين. جيت نقول لكم نصيحة، وهي انه كاين تسريبات صوتية تاع المراركة في الواتساب تحطوا في اليوتيوب. Bon، مانيش عارفه est-ce que لحقتكم ولا لا. L'essentiel، انايا جيت باش نقول اللي ما سمعوش، ردوا بالكم من هاد العباد، والله ما راهم ساهلين. قايتك بالخبط ديالهم هما لا راهم قوة اقتصادية ولا عسكرية ولا استراتيجية ولا أي حاجة، والو. هما قوة في الأشياء اللي مش مليحة، السلبية وفقط. نيتهم هي أنه يحرشوا بين القبائل والشعب الجزائري كامل. يعني القبائل راهم مش الشعب الجزائري أصلا، بصح هما لا لا، هما في طريقة المنشورات تاعهم قال لك نحرضوا القبائل على الشعب الجزائري الاخر، يعني العرب، الامازيغ، الشاويه، صحراوه كامل، ونحرض الاخرين تاني عليهم، وبلي نولو نعلقوا بلي حنا القبائل رانا حابين نكونوا انفصاليين وما نديروش، ما نبقاوش مع الجزائر، ورانا محقورين ورانا مظلومين. مع انه يا خوتي الجزائريين، même القبائل اللي راهم معانا تاني، الخوتنا القبائل راهم الله يبارك ما شاء الله في مناصب هايلة في شركات كبرى في الجزائر، ويحترمونا ونحترموهم، ورانا كامل اخوه. يجمعنا الاسلام، يجمعنا حب الوطن الجزائري، يجمعنا الجهاد والشهداء اللي ضحوا على هذه البلاد الغالية اللي ما قدرش عليها حتى واحد، لا قوات عسكرية ولا شيء. هذاك الوقت كانت فرنسا المخزية كانت هي قوة عسكرية وما قدرتلناش وراحت مدلولة من بلادنا. دوكا المروك اللي راهو يعاني في فقر مدقع وراهو يعاني في بؤس، وأرضو قاع مبيوعة لإسبانيا وفرنسا والكيان الصهيوني، حبوا يخلوا بلادنا الجزائر مش قاعدة في استقرار، حبوا يحطموها، حبوا يديروا توسع، وحبوا انه الشعب الجزائري ثاني يحرضوه على الجيش تاعو ويحرضوه على الرئيس تاعو. قالك باش كي يصرى حراك ويصرى انقلاب نديروا لهم كيما صرات بسوريا، صارت لسوريا كيما دارت لها تركيا، نحطموهم وندو لهم كل خيراتهم ونديروهم عبيد عندنا. هي هذه الحاجة يحلموا بها، parce que هما العبيد، حنا ماشي تاع استعباد. حنا الحمد لله متفاهمين مع الرئيس تاعنا والجيش تاعنا وبين بعضانا. المهم نوصيكم، ردوا بالكم من كلمة اين الغاز، اين البترول. هاد الصوالح تاني كم معولين يكتبوها في التعليقات باش يحرضوا الشعب باش ينوض يدير حراك وانقلاب. هما اللي وين راهو الفوسفات، وين راهو الحوت تاعهم، وين راهم قاتلهم الجوع، ماشي حنا. حنا الحمد لله. وابسط شخص بسيط او فقير كي يسمعوا به الناس يعاونوه، ولا تسمع به الدولة دير اللي عليها باش تعاونو، parce que ما تقدرش تعرف 45 مليون كامل اذا راهم كلاو اليوم ولا ما كلاوش. لازم حنايا اللي نوقفوا مع بعضنا وكل واحد نعاونوه، لا علينا. L'essentiel، البترول تاعنا والغاز تاعنا مهما كان رانا l'électricité والغاز راهم يجيونا يعني بسومه مليحة، خير من بزاف دول وخير منهم هما المروك اللي راهم يعانوا اضعاف مضاعفه في الغلاء الاسعار. المازوت اللي هو من البترول رانا نشروه بسومه مليحة، وكاين مغربي حر من امريكا قالها بالذات، قال لك بلي ما قدرتش نامن بلي السعر تاع البنزين والمازوت يعني اللي في الجزائر بهذا السعر الرخيص. يعني الحمد لله رانا عندنا نقراو باطل، عندنا بعض المستشفيات باطل اللي هما ما عندهمش في المروك وعدة دول أخرى ما عندهاش. كاين بزاف صوالح راهم مجانيين، عندنا منحة البطالة وعندنا يعني الحمد لله par rapport دول، وهكاك راهو يزيد لنا في منحة البطالة وفي الأجور وكذا. إن شاء الله ربي يحفظ بلادنا من الماديات كاع يروحوا، بصح l'essentiel حنايا رجاله وحنايا حراير، ما نخلوش عباد مدلولين كيما هادوك انهم يخسروا ما بيناتنا. على بالي ما يقدروناش لا عسكري لا والو، بصح يجوك هما خبثاء ويستعملوا هاد الطريقة تاع انهم يحرضوا الشعب على بعضه، ويستعملوا هاد الطريقة الشريرة اللي يديروها بني صهيون تاع يعني يحاربك يعني بطريقة غير مباشرة، يعني يحب يحاربك عن طريق يعني يحرضك على بعضك وهو يقعد يشوف من بعيد ويضحك. وهذه الله لا يلحقهم لها، لانه هذه الارض الطاهرة واحد ما يقدر يدنا ليها. ونصيحة لكم خاوتي كامل، بقاو متحدين على هاد البلاد، لازم كامل نخدموها، لازم كامل نكونوا واقفين مع بعضانا. تزعف نتايا وخوك، تزعفوا ما بيناتكم، بصح jamais تتكارهوا. بصح يدخل البراني من برا يحب يحطمكم في زوج، واحد ما يحب لكم الخير، واحد ما يحب لكم الخير. الجزائر للجزائريين، ما يديها حتى واحد. لا مراركه لا بني صهيون، حتى واحد، فهمتوا؟ اللي نحبوه حنا نوقفوا معاه، بصح باش يجي واحد يستعمرنا في بلادنا jamais، ولا يحرضنا على بعضانا. هذه البلاد راهي مسخيه بدماء الشهداء، ماشي يجوا ولاد الدعاره، ولاد الحشيش تاع بوسبير اللي صنعتهم فرنسا، بناء الليوطي اللي خانونا وغدروا الجزائر من عصور قدمى، من 1500 وجيبوهم خيانة بعد خيانه. ما ديروش فيهم الامان، والله العظيم تبعت مليح الحالة تاعهم، تبعت شفتهم بلي يكرهونا واحد الكره لا لواحد الدرجة والله ما تقدروا تامنوها، لدرجة انه كاين تاني تسريب صوتي اخر حطوا واحد السيد في تيك توك، قال لك كان يعني وحده كيفاش فهماتو، وهو كان يعني جزائري دار روحو بلي هو معارض، هو كان يحكي مع هاد المروكيه ودخلته في groupe تاني تاع واتساب، وورات له الطريقة تاع انه كي يكون منشور تاع الجيش او على الرئيس ولا كانت صوره ولا نعلقوا غير سبان ونرخصوا في الدولة ونرخصوا في الجيش على اساس زعما بلي جزائريين. قالوا لهم بلي بصح كي يكون منشور عادي زعما امور واحدة اخرى نعلقوا باللي الجزائر والمغاربة خوا خوا وكذا ومنا، يعني واحد النفاق واحد الشيء عبكم قد ما نقدر نحكي لكم، ما قلبي يوجعني. ما تامنوهمش تعيشوا، ما تامنوهمش، ما تامنوهمش، امنوا في ربي سبحانه وفي والديكم وفي خوتكم الجزائريين. مهما كان جزائري ما يلحقش يخمم يديرك عبد عنده، فهمتوا؟ ردوا بالكم. وخوتنا القبائل تحية كبيرة لكم، الشاويه، بني مزاب، التراقه، العرب كامل كامل، راكم قاعدين في القلب كامل، راكم رجاله والعالم قاعد كيشهد عليكم. يكرهوكم غير اللي ما يسواوش، غير الرخاص، غير اللي ما عندهمش كرامة ونيف وما قدوش يلحقوا كيما نتوما. كونوا يد وحده، وجزاكم الله خيرا. وتحيا للجزائر، تحيا للجزائر، تحيا للجزائر رغم انف الحاقدين.